بي حاجة للبوح لا أدري لماذا ولمن، بي غصة لا تنتهي ومرارة تكفي وطن، يا آخر الأحلام في قلب تدثر بالمحن، ما كدت أزرع فرحة إلا وأجهضها الزمن. اللهم السلام في كل مكان وزمان، اللهم مزيدا من الصلابة وعدم التعلق بشيء، اللهم الاكتفاء ورد الجميل لا أكثر. ابتلينا بلين قلب هوى بنا إلى 70 قاع. الحياة ليست بحثا عن الذات، ولكنها رحلة لصنع الذات. اخلق من نفسك شيئا يصعب تقليده، اترك في كل طريق تمر به حديثا طيب، ابتسامة جميلة وأثر جميل. دع الأماكن تحتفظ بأثرك، ضع كرامتك فوق رأسك وقلبك تحت قدميك، ليبقى من يبقى وليرحل من يرحل، ولا تلتفت للوراء، إن كان حضورهم شيء فكرامتك كل شيء. في الحقيقة الكلمات لا تمر بسهولة، بل نتذوقها بحلوها ومرها، منها من يترك بلسما مريحا، ومنها من نتجرع بعدها العلقم. مشاعري جياشة مضطربة، تنقلب من النقيض إلى النقيض، يغمرني شعور بالبهجة والتفاؤل، وتملأني الثقة بالنفس، وفجأة بلا سبب أفقد حماسي وأفقد الرغبة في فعل أي شيء. نستطيع أن نمزق كل شيء إلا الذكريات هي التي تمزقنا. توقف قليلا عن التمسك بهم، فأنت أيضا تستحق عناء المحاولات. من شد على يدك في الوقت الذي أفلتها الجميع، شد عليه بقلبك. أنت لست مجبرا على أن تكون خارقا دائما. احزن، ابكي، مارس انفعالاتك العاطفية، ثم عد قويا. غالبا أعرف كل شيء، لكن أصمت لراحة بالي. ستأتي أيام ترضينا، لن يدوم ما بنا للأبد. سلاما على الذين يلتمسون لنا العذر حتى قبل أن نعتذر. ما مصير هذا القلب الملغم بالصمت؟ معاذ الله أن تكون غصة في قلب أحدهم. من عمق التمني، اللهم ما في قلبي. عندما يتكلم شخص عن حزنه وهو يبتسم، فتأكد إنه مات من الداخل 1000 مرة. لا شيء يبقى إلى الأبد، عبارة نؤمن بها جدا، ومع هذا تؤلمنا النهايات كثيرا. أن تكبر بالعمر شيء، وأن تكبر بالمر شيء آخر. هناك من لا يغزو الشيب رؤوسهم بل قلوبهم. مع مرور الوقت تصبح قلوبهم طاعنة في السن، عاجزة عن الحركة، ضائعة أرواحنا وتشتهي من يفهمها فقط. علينا أن نغادر كل مكان لا يستحقنا بدون التفاتة واحدة. لا نحزن عند الصدمات، فلولاها لبقينا مخدوعين لمدة طويلة. هي قاسية لكنها صادقة. ذلك الحوار الذي لم يحدث أتذكره كلمة كلمة. ليس بوسعنا أن نعود كما كنا، حتى وإن غفرنا. كل الكلام متأرجح حتى تثبته المواقف. انعدام الرغبة أمام الشيء الذي أدمنته انتصار. نحن نمنح الفرص لأننا لا نريد أن نخسر من نحب، ولكنهم يخسرون فرصهم حين يظنون أن العطاء أبدي.